مزيان ابو بكر ياك ما تقطعش مزيان. لا ناضي. يلا نبدا نديرو التمرين هذا. دونك je vais essayer d'apporter les autres photos. Bon, voilà. Donc comme ça مزيان. يلا قالوا لنا un noyau radioactif de radon اللي هو RN se désintègre en émettant une particule alpha et un noyau اللي هو البولونيوم. La figure ci-dessous représente la variation de la fonction y de t وعرفونا ديك la fonction هي n PO ناقص n ديال RN. مزيان. Voilà. Donc عطاونا n ديال RN à l'instant t يديروا le nombre de noyaux non désintégrés و n ديال PO واش انايا كانت عندي لا PO c'est le résultat ديال désintégration ديال لو غادون صافي. يعني لو غادون كيديزانتيغرا وكيعطيني اش كيعطيني البولونيوم صافي. فوالا عطاونا دي دوني هنايا وعطاونا بالاخص مساعده الحساب باش نحسبوا كاع لي كيسيون اللي غادي يكون عندنا في التمرين ديالنا. دونك هنايا بالنسبه لي دونك عندي ان لو غادون 82 دونك 86 222 غيعطينا البولونيوم زائد ليميسيون ديال النوايو ديال دو 4. دونك هنايا 84 هنايا 218 صافي. دونك هنا شنو عندنا لو غادون qui va subir la désintégration pour donner le polonium. يعني شنو قلنا حنايا قلنا quel que soit le temps نتاع لا رياكسيون نوكليير شنو عندنا n 0 ديال ار ان كيساوي n à l'instant t ديال ار ان يعني لي بارتيكول نون ديزانتيغري زائد اش ان دي ان بريم ديال ار ان صافي. حدا شنو هو بارتيكول هادو هما لي بارتيكول ولا نوايو نون ديزانتيغري ماشي بارتيكول باردون نوايو نون ديزانتيغري. وهنايا شنو هادي نوايو اش ديزانتيغري واخا هذاكشي اللي ديزانتيغري اش كيوقع ليه باردون داكشي اللي ديزانتيغري تحول اش واش كيضيع علينا لا كيتحول بولونيوم. اش كيساوي هادشي ان انستون تي ديال ار ان زائد اش ان بريم شنو كتحول ان انستون تي ديال بولونيوم. داكشي اللي كيتفتت نتاع الرادون كيتحول لبولونيوم صافي. هنا بحال لا فوا ديال لافوازي rien ne se perd rien ne se crée tout se transforme. يعني داكشي اللي تفتت لينا ديال ار ان تحول لاش البولونيوم. فوالا دونك ان زيرو ديال ار ان هذه ما عمرها تخطاكم ديما في النووي تخدموا بهذا الشيء صافي. يلا دونك هذه غير الاكسبليكاسيون ديال معطيات التمرين. ديك الساعه غادي نشوفوا شنو بغا في الكيسيون. La première question, l'expression de y de t s'écrit sous la forme y de t. واخ هنا شنو عندنا question numéro 1 on a y de t شنو قالوا لنا كتساوي le nombre de noyaux de polonium formés صافي. هادو النواة المتكونه هادو النواة المتبقيه هذا عدد النواة البدئي باش يلاه بدا ديزانتيغراسيون. دونك ان à l'instant t ديال البولونيوم كتبوا بحال هكايا زائد اش ان ريستون داكشي اللي تبقى لنا ديال الرادون اللي مازال ما تفتت ليناش صافي. هاد النومبر دو نوايو ريستون نتاع لو غادون هو اللي كيخضع القانون الاشعاعي ياك كيخضع القانون التناقض الاشعاعي. واخا ولا جينا حنا نشوف شوا عطينا هنا ان 0 ان 0 ان 0 ان 0 ان 0 هاد ان 0 ديال من ديال لو غادون عندك ديال البولونيوم اصلا ما عنديش انا بحال البدئيه يلا غيتشكل البولونيوم نتيجه تفتت الرادون عن طريق انبعاث دقائق الفا. يعني ديك ان 0 هذيك ان 0 كيعنوا بها اش ان انستون تي كتساوي 0 ديال لو غادون لان دي عدد النواه البدئي ديال لو غادون هما اللي غادي يتفتتوا باش يتحولوا للبولونيوم زائد واحد عدد النواه اللي غادي يكون متبقي صافي. يعني هنايا ان انستون تي ديال البولونيوم شنو هو ان 0 ديال الرادون ناقص ان انستون تي ياك. فوالا يعني ان 0 ديال ار ان ناقص ان انستون تي ديال ار ان ناقص هذه نعطينا ناقص جو بونس ماشي زائد نسبه وي نعطينا ناقص ان انستون تي ديال ار ان صافي. دونك هي ان 0 ديال ار ان ناقص جوج ان انستون تي ديال ار ان. هكا صح لكم دابا ابخي راه خصكم تسربيو ان 0 ديال ار ان
وقلنا عندنا هو المتفقيه ديال الرادون كيخضع لقانون التناقص الشرعي، يعني ناقص جوج في ان زيرو ديال ار ان اكسبونونسيال ناقص لامدا صافي تعملوا بان زيرو ديال ار ان عامل لواحد ناقص جوج اكسبونونسيال ناقص لامدا تي صافي. كلشي سو باز على هاد لاغولاسيون هادي صافي تلقى صافي ساليتي. كيسيون نيميرو 2 ابو بكر ما كتقطعش ياك لا لا مزيان. مزيان يلا لا ريبونس جوست هنايا. بون جو بونس لا ريبونس سي داكور. دونك فوالا شنو هي لاكتيفيتي انيسيال دو سيت échantillon يعني ا زيرو شحال كتساوي شنو عندنا حنايا شحال كتساوي ا زيرو وي لاندا ان زيرو صافي ان زيرو لامدا ديالنا كي غنجبدو ان زيرو كي غنجبدو لامدا تقول لي لامدا هي ال على تي ان دومي. هنايا ما كاينش معطيات ذاتيه، هنا التمرين كيتبنى بشكل وضعي جديده خصك تعرف كيفاش تستغل المعطيات ديالها نوطامون هاد لوغاف باش انك تجبد لامدا وتجبد ان زيرو صافي. حنا شنو لقينا y كتساوي هادشي y دو تي كتساوي هادشي. الا بغينا نجبدو ان زيرو الا درنا y انستون تي كتساوي زيرو شحال كتساوي y انستون تي كتساوي زيرو ناقص 50 ياك باش يكون الاورتو هو زيرو الاورتو هو ناقص 50 صافي. شوفوا معايا دابا دونك سي ولا اتي باردون اتي ايكال زيرو جور عندي y انستون تي كتساوي زيرو جور كتساوي زيرو. هادشي كتساوي ناقص 50 باردون ناقص 50 هادشي من الجراف ولا عوضنا تي بزيرو العلاقه اللي لقينا تعطينا هي ان ديال ار ان عامل لواحد ناقص اكسبونونسيال اش ناقص لامدا زيرو هنا جوج هي زيرو. دونك اش غادي نستنتج هنايا ان زيرو عامل لواحد ناقص جوج كتساوي ناقص 50 يعني ناقص ان زيرو تساوي 50 لان واحد ناقص جوج هي ناقص واحد. دونك ناقص ان زيرو كتساوي ناقص 50 يعني ان ان زيرو كتساوي 50. مزيان ها هي لقيتها ياك ولا لاحظتوا عاوتاني في لاكورب عطيك المده الزمنيه هنا 3.8 راه ماشي عطاوكم باش تفرجوا فيها باش تستغلوا عاوتاني. دابا فاش يكون تي كيساوي 3.8 شحال كيساوي ايكغيك زيرو زيرو يلا. دونك تي ايكال 3.8 جور فوالا عندنا ايكغيك انستون تي كتساوي 3.8 جور ماشي مشكل كتساوي زيرو. هذه من الشكل اجيو عاوتاني نعوضوا في العلاقه النظريه عاودوا لنا هنايا الشباب شنلقاو هي اش هي ان زيرو عامل واحد ناقص جوج اكسبونونسيال ناقص لامدا ديك تي ان نسميو ديك تي ان هي تي ان صافي. فوالا غتمشي ان زيرو مع زيرو غتبقى لكم واحد ناقص جوج اكسبونونسيال ناقص لامدا تي ان كتساوي زيرو يعني مباشره اكسبونونسيال ناقص لامدا تي ان هي اش سون فوت سي ان دومي. دونك داخل لا فونكسيون ريسيبروك ديال الاكسبونونسيال ديال ال ان دونك تعطينا ناقص لامدا تي ان تساوي ال ان واحد على جوج هي ناقص ال ان جوج صافي. الا بغينا لامدا هي ال ان جوج هذا صافي. دونك فوالا دونك درنا ابليكاسيون نيميريك فاسيل لامدا ال ان جوج شحال عطاونا كتساوي بون سي 0.007 فوالا. دونك 0.7 وهنا 3.8 اش جوغ نضربها في 24 باش نحولها للساعه ونضربها في 3600 باش نحولها للسكوند صافي نخليها هكا. دونك انا بغيت دابا ا زيرو هي لاندا في ان زيرو هي ان زيرو 50 في لاندا 0.7 على 3.8 24 3600 صافي. نشوفوا دابا المساعد الحساب اللي عطاونا 50 على 3624 50 على 3624 هي هذه صافي كتساوي عطاونا كتساوي 5.8 ليسبيسونس موان 4 دونك 5.8 ليسبيسونس موان 4 و 0.7 تقدروا يعطيوها لنا على 3.8 فوالا هي 0.18 فوالا نضربها 0.18 دونك 5.8 في 0.18 تكون عندنا هي 1.044 دونك 1.044 10 puissance moins 4 بيكرل هذا 1.044 تقريبا هي واحد بقى 10 أس ناقص 4 بيكرل صافي. دونك شنو هو الشو هنايا بون
مثلا 10 أس ناقص 4 غالطين هادو هنا ناقص هنا ناقص. هاد لي كونكور اللي كنت كنلقى في لي ريزو سوسيو كاين شي وحدين فيهم دي فوط بحال هذاك اللي كان في هذاك لاباج يونيف اخر شنو سميتها راه لقيتو فيه دي فوط ياك لقيتو فيه دي فوط شباب أستاذ كنساه. كانوا بزاف ديال الفوط فوالا بزاف ديال الفوط دونك حتى انا 10 أس ناقص 4 بكرة صافي. يلا on continue avec un autre exemple jour nucléaire. Bon on passe هاد l'exemple هذا نشوف فيه. يلا قالوا لنا 88% ديال نوايو دو بوتاسيوم كيبان لكم مزيان ياك ماشي مضبب ماشي حاجه لا زوين كاع. صافي. دونك دي نوايو دو بوتاسيوم 88% دو نوايو دو بوتاسيوم K se transforme en calcium Ca. يعني اش كيتسمى هاد 88% اش كيتسمى لوطو دو كوا ديزانتيغرا. هكاك وهضروا معنا ولا نجيب العصا صافي. 80% ديال النومبر دو نوايو انيسيال ديال البوتاس تحولت ليا الكالسيوم يعني 12% 10% سون دي نوايو اللي هما نون ديزانتيغري ما تفتتوا لياش بقاو عندي في الطبيعه صافي. فوالا كنتسناو الضرب ديالهم تما باش يوقع لهم تفتت فوالا. دونك قالوا لنا سي اون ديزانتيغراسيون راديو اكتيف دو تيب بيتا موان صافي. يعني شنو عندي هنايا عندي البوست 1940 غيعطيني الكالسيوم 20 زائد ليميسيون ديال الكترون باش لا كونسيرفاسيون دو صودي 20 ناقص 1 نلقاو يلا هادشي سي ايفيدون. Donc, bon, voilà, donc la figure ci-dessous représente variation de potassium et de calcium en fonction du temps. Voilà. Donc, on donne les deux liens, c'est facile à savoir. Donc là, vous avez l'habitude أنهم يعطيكم la figure فيها فقط la décroissance. لأن نتوما مولفين la loi de décroissance radioactive. Du coup, مولفين أنهم كيعطيكم لا كور تكون تناقصيه. هنا عطاونا جوج لي كور الكور ديال ليفوليسيون ديال النومبر دو نوايو دو بوتاسيوم اي دو كالسيوم. كالسيوم مالو اللي بحال البدئيه لا الكالسيوم سي ان برودوي بحال في الشيمي على ليطا انيسيال البرودوي ما كاينش ولكن مع مرور الزمن شكل ديال البرودوي. يعني هاد لا كور بي واش ديال الكالسيوم ولا البوتاسيوم ياك ديالاش الشباب كالسيوم لأنه هو كيتشكل صافي والبوتاس هو أ. يلا مزيان هو البوتاس هو ك وبي هو الكالسيوم. دونك قالوا لنا لا فالور دو لا كونستانت دو ديزانتيغراسيون اي غنحسبوا لندا. دونك نعطينا نومبر دو نوايو اون فونكسيون ديال هادي سي جيجا اون نون مامور سي كتب هنا يقول جيجا اون هي 9 اون صافي. فوالا. Donc, le nombre de noyaux en fonction de le temps, où le temps il est en giga. La valeur de la constante de désintégration. Il y a la valeur d'Inahnia. Donc, 1. Maintenant, il y a Ln2. Et là, T1 demi. Voilà, je note T1 demi. C'est le temps correspondant à la désintégration de la moitié de l'échantillon initial, du nombre de noyaux de l'échantillon initial. Donc, on dit N0. Donc, نقسم على جوج حنا هنايا 1 2 3 4 5 6 8 نقسم على جوج هي 4. دونك 1 2 3 هي هذه هما عاطينها لكم صافي. T1 demi هي 0.4 جيجا صافي. ولا شفتوا هنايا بون لا فالور دو لا كونستانت دو ديزانتيغراسيون دونك عطاوها لنا ب اون موان 1. دوك اصلا اللي فيهم اون خاطئين تكون اون موان 1 فوالا حتى هذه خاطئه. انا شنو ما بين او دي. دونك هنا درنا ابليكاسيون نيميريك. دونك لاندا هي Ln2 ما عطاوهالكمش 0.7 راه عاطين هنايا هنايا وي مشتاش. دونك 0.7 على تي ان دومي اللي هي اش 1.4 10 أس 9 صافي. دونك هي 0.7 اش غندير ديك 4 هي 0.7 فوا جوج ياك
وهذا سونس 9 تمشي هذه مع هذه ياك، وهذه سبيسونس 9 الفوق هي هذه سبيسونس موان 9 واحد على جوج هي 0.5 دونك هي 5 في 10 أس ناقص 10 en moins 1. Bon, voilà, la réponse juste, il y a la réponse D. Ça fait? Yalla. La question suivante. La date lorsque le nombre de noyaux de calcium formés هي 7 8 1 0. شنو هي اللحظة اللي غادي تشكل فيها 7 على 8 من عدد النووي البدئي ديال البوتاسيوم، لأن البوتاسيوم كتوقع عليه ديزانتيغراسيون وكيتحول للكالسيوم. اش غندير هنايا؟ بما انه ما عطاوناش مساعده الحساب ما تقولش بلا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف غتخدم بلا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف ما توصل حتى حاجه في الاخر غتلقى مشكل في الحساب كيفاش تحسبوا. بما ان ما عطاك حتى شي مساعده الحساب كل شيء غادي توظفوا بلا كور، كل شيء غادي يبداو من لا كور صافي. عطاونا 7 على 8 0 مناش ديال الكالسيوم، حنا عندنا ملي حسبناها ياك هي 8 دونك 7 على 8 هي هذه. غندير بروجيكسيون على لاكور ديال الكالسيوم صافي. هي هاد النقطة هادي 3 هادي 4 صافي رابيدمون. دونك هنايا ديريكتومون لا كيسيون 2 دونك أتي كتساوي 4 جيجا أون أون أ لو نومبر دو نوايو فورمي à l'instant T كتساوي 4 جيجا أون دو كالسيوم كتساوي نجيبها هنايا كالسيوم شحال كتساوي 7/8 1 0. ولا بغا نديرو شي طريقة أخرى يعني هذيك ان الكالسيوم على ان 0 كتساوي 7 على 8 هذا هو البورسونتاج دو ديزانتيغراسيون الا ضربته في 100 صافي. ولا بغينا نديرو طريقة أخرى الا كانت شكلات ليك 7 على 8 ان 0 ديال الكالسيوم شحال تبقى لي ديال البوتاس؟ وي 1 على 8 ها 1 على 8 ها واحد ندير اسقاط على لا كورب ديال اش ا ديال الكالسيوم ديال البوتاس باطون هاي دي نفس المدة الزمنية صافي. 1 على 8 هذه 1 على 8 1 على 8 ان 0 هذه 7 على 8 ان 0 صافي. ونفس المدة الزمنية إما بالنسبة المتبقية أو النسبة المتفتتة، وما يتفتت من البوتاس فهو يتحول إلى الكالسيوم وما تبقى فهو يظل في الطبيعة ينتظر دوره. يلا دونك مزيان يظهر أفضل درنا 8 راه هي 1 على 3 إذا هي 3 أمامي. نو اتونسيون تكون انديكاسيون على ان 1 على 8 واش بالنومبر غير ياك باش عدد نواه متبقيه باش كتهضر ياك يعني انا ستونتي ديالك وي انا ستونتي ديالك هي 1 على هي ان 0 صافي. دونك هنايا ان انا ستونتي ديال الكالسيوم ديال البوتاس باردون هي ان 0 على 2 أس 3 دونك دي شنو هي 3 تي ان دومي صافي. دونك 3 في 1 على 4 صفر تقريبا هي 4 صافي تعطيكم 4.2 تقريبا. وي مي سي فري كاين حتى مشكل. المهم راك عارفاها ما نسيتيهاش عييت ما نغوت عليها ياك عقلتي. عييت ما نغوت عليها ولكن حنا نخدمونا بلا كورب سي بوكو ميو صافي. دونك لا ريبونس سي هي لا ريبونس اكزاكت. بون فوالا دونك نشوفو تمرين اخر. ندير هذا حاول ندير بزاف تمارين هاد لاصونس ندير حتى شي ان شاء الله. بون هنا قلنا داتاسيون اريد دو لورانيوم بلومب يعني اورانيوم بلومب. يلا شنو قال لنا لو نوكليد تاع اورانيوم كتبقى عليه ديزانتيغراسيون وكيتحول اش سي ان نوايو اللي هو راديو اكتيف سو ترانسفورم اون نوكليد دو بلومب يعني اورانيوم كيتحول للرصاص par une succession d'émissions de type alpha et bêta moins صافي. ورانيوم غيتفك وغيتحول لنا الاش البي بي عن طريق واحد السلسله ديال التفككات من نوع الفا وبيتا موان. هنا كنهضروا على اش
نهضروا علاش لا فامي راديو اكتيف الفصيله المشعه صافي. عطاونا هنايا معطيات ما يخص الكالكول، قالوا لنا لو نومبر ديميسيون الفا اي بيتا ريسبكتيفمون، يعني فاش غادي تجاوب اول عدد راه كيخص عدد تفتتات الفا وثاني عدد كيخص تفتتات بيتا موان صافي. دونك فوالا دونك كيسيون نيميرو 1 شي حاجه اللي هي فاسيل. دونك اورانيوم 92 238 تحول اش البي بي، دونك بي بي الرصاص هو 286 زائد اكس مثلا الكترون لان عندنا بيتا موان زائد ايكغيك الهيليوم دو 4 صافي. نبدا بلو نومبر دو ماس دونك باغ كونسيرفاسيون دو صودي. دونك اون ا 232 كتساوي 206 دونك زائد اكس زيرو هي زيرو زائد 4 ايكغيك دونك 238 ناقص 206 السامبل هي 32 ولا قسمنا على 4 هذه غنلقاو ايكغيك هي 8 صافي. اي درنا دابا كونسيرفاسيون لو نومبر دو بروتون ولا نومبر دو شارج ولا نومبر ديليكترون بحال دونك 92 est égal à 82 x في ناقص واحد هي ناقص x زائد جوج y. بون ديجا لقينا y هي 8 هي جوج 16 دونك 92 ناقص 82 ناقص 11 كتساوي ناقص x. 92 ناقص 82 هي 10 10 ناقص 16 هي ناقص 6 مع هاد ناقص ديال x دونك x كتساوي دونك بيتا موان هي x هي 6 هي الثانية 6 8. La réponse juste هي la réponse B صافي. La question suivante شنو هي l'expression de MPB s'écrit sous forme. يلا عاوتاني ما تنساوش question 2 question numéro 2. دائما كما قلت لكم كاين لكم واحد لو طون ولا رياكسيون نوكليير عندنا لو نومبر دو نوايو انيسيال زيرو ديال الاورانيوم تساوي ان على ستون تي ديال الاورانيوم داكشي تبقى ليه الاورانيوم زائد داكشي اللي تفتت واللي تفتت اش كيوقع ليه كيتحول اش للبي بي ياك تبقى معايا ان على ستون تي ديال البي بي صافي. مفهوم يلا باش نبغاو من هنايا نبغاو منا لا ماس دونك هنايا ما خدموش حنا بان زيرو خدمو بلا ماس لا ماس ولا زيرو ولا اللي بغيتو كميه الماده ما كاين حتى شي مشكل راه داكشي علاقات بسيطه كنا شفناها لي زاستوس صافي. دونك حنا شنو بغينا ام على ستون تي ديال بي بي دونك هي اش زيرو ديال الاورانيوم ناقص ام على ستون تي ديال الاورانيوم وهذا هو اللي كيخدم قانون التناقض الاشعاعي صافي. الكتله المتبقيه ديال الاورانيوم عند كل لحظه تي من التفاعل النووي من التفتت النووي التفتت النووي دونك هو ام زيرو اكسبونسيال ناقص لامدا تي صافي. دونك هي ام زيرو ديال الاورانيوم ناقص ام الاورانيوم اكسبونسيال ناقص لامدا تي نعمل بام زيرو ديال الاورانيوم عامل لواحد ناقص اكسبونسيال ناقص لامدا تي. بيان كلشي كيعتمد على هاد العلاقه هادي كون فاهم ان داك التسليك ديال الاورانيوم راه كيتحول للبي بي صافي. دونك بعدا هنايا كاين بعض الاقتراحات اللي نقدروا نقسيوها مباشره بحال نقسم على اقتراح يمكنش ام زيرو ديال البي بي ام زيرو راه نتيجه يلاه غيتشكل ما تهضرليش على الكتله البدئيه ديال الرصاص اصلا ماشي ما عنديش انا في المتفاعلات الرصاص غادي تكون نتيجه تفتت اش الاورانيوم صافي. دونك بقات لي او مع دي مع بي دونك جواب صحيح هو جواب دي صافي. فوالا دونك لا كيسيون سويفونت لا دات لوسكو ديال بي بي الكتله المتشكله ديال الرصاص عند لحظه تي على الكتله المتبقيه ديال الاورانيوم عند لحظه تي كتساوي 2.0 en fonction de T1/2 هذه كتفكر شي نسبه بحال النسبه المتبقيه ولكن شنو باش تكون النسبه المتبقيه ولا متفتته واش خص يكون عندي في المقام نقول لي ام زيرو فوالا دونك نشوفو كمان كيسيون 3 on a la masse à l'instant T ديال بي بي على la masse à l'instant T ديال الاورانيوم تساوي 2.6 تكافئ. انا فاش كنهضر على النسبه المتفتته ولا النسبه المتبقيه خص يكون عندي نفس العنصر يكون عنصر متفاعل يعني عنصر هو اللي كيتفتت يعني البي بي ما خصنيش نخدم بها. شنو هي ام زيرو ديال الاورانيوم ناقص ام انستون تي ديال الاورانيوم ام انستون تي ديال الاورانيوم كتساوي 2.6 ما درت والو. هاد ام ديال بي بي هي هذه اش كتساوي ام زيرو ام انستون تي هاد الكتله البدئيه عينات الاورانيوم
ناقص الكتلة المتبقية ديال عنصر الأورانيوم عند اللحظة دي 2.6 هنا ام انستون تي صافي. هي ام زيرو ديال الأورانيوم على ام انستون تي ديال الأورانيوم ناقص هنايا هادي على هادي هي واحد كتساوي 2.6. فوالا دونك ام زيرو دو l'uranium sur ام انستون تي ديال الأورانيوم هي هادو واحد تجيبو لهنايا هي 3.6. 3.6 تقريبا ناخدوها هي 4 صافي ماجوري صافي ماشي مشكل. ولا قلبنا دابا لان خصنا الكتله المتبقيه على الكتله الاصليه ام انستون تي ديال الاورانيوم على ام زيرو ديال الاورانيوم كتساوي 1 على 4. هي 4 هي جوج أس جوج صافي. فوالا دونك غتكون عندنا ام انستون تي ديال الاورانيوم هي ام زيرو انيسيال ديال الاورانيوم على جوج أس جوج. شنو هي تي؟ تي هي جوج تي ان دومي. دونك المدة الزمنية اللازمة باش يكون عندي هاد الخريطة ولا هاد النسبة تساوي 2.6 فهي جوج تي ان دومي صافي. باش الكتلة المتشكلة ديال الرصاص على الكتلة المتبقية ديال الأورانيوم كتساوي 2.6 لازم أن التفتت النووي يدوز عليه واحد المدة زمنية اللي هي تي كتساوي جوج تي ان دومي صافي. بون تقدروا تستغلوا النتيجة ديال السؤال السابق صافي. استغلوا النتيجة ديال السؤال السابق هذه ام ديال ام انستون تي ديال بي بي كتساوي ام زيرو ديال اورانيوم عامل واحد ناقص اكسبونسيال ناقص لامدا تي. فوالا دونك إلا قسمتو هادي على هادي ام انستون تي ديال بي بي هي على ام زيرو ديال اورانيوم كتساوي واحد ناقص اكسبونسيال ناقص لامدا تي صافي. قلبوا هذا وتحيدوا ديك ام زيرو. حنا ما بغيناش ام زيرو نديرو هي ام ديال ام انستون تي ديال بي زائد ام انستون تي ديال الاورانيوم. بون غادي تعكس لكم شويه الحساب هذاك الشيء علاش انا ما بغيتش نستعمل الطريقه هذه. زيد عليا الطريقه ديال اللي كنت وريتكم في لي زاستيوس باش تلقاو تي اون فونكسيون ديال تي ان دومي صافي. كتسمع مزيان ياك سي كلير. وين سمعت مزيان. داكور واخا ندوز تمرين اخر ان شاء الله. انتظروا دقيقه عافاكم. دونك فوالا تمرين اخر بون exercice بون فوالا نشوف واحد التمرين كتبت معكم هذا خصكم تجاوبوني دغيا. رحاب معايا البال باش تجاوبي. On considère un élément radioactif de demi-vie T1 demi هي 50 سنة et d'activité à zéro. عندنا واحد الاليمون ما عرفناش شكون هو المهم نامبورت عنده T1 demi لا بيريود ديالو يعني T1 demi 50 عنده لاكتيفيتي انيسيال هي à zéro. très bien. عطاونا دي دوني بالنسبة للمساعدة في الحساب وقالنا دون 450 طون شنو هي لاكتيفيتي دو سيليمون سوغا كومبيان لأن لاكتيفيتي كتخضع لقانون التناقض العشوائي صافي. كتكون عندي ا0 في الاول ياك وكتنقص مع مرور الزمن يعني عند واحد اللحظه تي نبقاو نسبه النشاط المتبقيه ديال العينه البدئيه. اش غندير هنايا شنو هي لاكتيفيتي مسيو تكون زيرو على 2 على بيسانس 9. طيب علاش مسيو حيت عندنا تي 1 دومي 50 و تي 450 دونك 450 على 50 يتساوي Donc 450 c'est un multiple de 50. Donc on a T اللي هي 450 كتساوي اش 50 فوا 1. الا ما بانت لكمش نتوما ما تقسموش 450 على 50 غير 45 على 5 صافي. 45 على 5 هي 9 صافي. دونك شنو هي 50 هي تي ان دومي دونك 9 تي ان دومي صافي مباشره. دونك l'activité restante à l'instant T كتساوي 450 هي اش هي لاكتيفيتي انيسيال على 2.9. دونك 2.9 حافظينها حتى 2.8 هي 256 ضربها في جوج 256 هي 512 ياك ما غلطش الشباب ما غلطش الحساب
صافي مزيان جو باس واخا نديرو لي زوند l'électricité قصة لي زوند عافاك لي زوند لا نديرو هاد التمرين هذا donc voilà donc on a une onde transversale d'amplitude y1 اللي هي dans centimètres 2 cm se propage à la vitesse v1 il y a 30 cm seconde moins 1 le long de l'axe le long d'un axe OX OX هذا هو l'axe OX صافي غادي تنتصر واحد الموجة هاي مزيان donc une deuxième onde d'amplitude y اللي هي moins 3 cm se propage à la vitesse v2 donc واحد الموجة أخرى غتنتشر عندها amplitude اللي هو ديفيرون اللي هو moins 3 cm وغتنتشر بواحد الفيتيس اللي هي 20 cm seconde moins 1 en sens contraire ها صافي دونك وحده غتنتشر في واحد الاتجاه مباشر ولا اتجاه معاكس دونك سور لو ميم اكس يعني بجوجهم في نفس الاكس يعني دابا الا كانت وحده غتنتشر في اتجاه مباشر واخرى غتنتشر في اتجاه معاكس على نفس المحور شنو الظاهره اللي غادي توقع لينا ظاهرات وي واش من ظاهرات توقع موجة ثانية ميكانيكية صافي باش كتصرا واحد الموجة في واحد الاتجاه والموجة أخرى كتنتصر في لو سونس كونترير وفي نفس اللاكس هذا شرط خصو يكون في نفس المحور دونك غتوقع لينا لا سوبربوزيسيون دو دو زوند ميكانيك صافي دونك قالوا لنا à l'instant t égale à 0 يعني l'origine des dates donc les deux ondes 1 et 2 se trouvent respectivement en position O et A دونك الموجة الأولى respectivement الأولى اللي كتواجد في O هي O اللي غتنتصر ليها موجة بحال هكايا والثانية في A الثانية غتنتصر ليها بحال هكايا صافي فوالا هاي بيان صافي وعطاونا دي شنو هي او ا هي المسافة او ا نعاود نرسمو هنايا ها او ها ا دونك تري بيان بون كوم سا عندي لا بروميير onde elle va se propager avec la vitesse v1 صافي هادي onde numéro 1 صافي وعندي لا دوزيام au sens R غتنصر V2 صافي دونك هادي onde 2 عندي لا distance qui sépare les deux extrémités هي T voilà très bien صافي donc la première question قالوا لنا le phénomène qui apparaît lorsque les deux ondes se rencontrent bien sûr superposition donc la question 2 la valeur de couple XY نقلبوا على الزوج XY بحيث x هو l'abscisse x هو l'abscisse و y هو l'amplitude قالوا لنا abscisse et amplitude يعني x هو l'abscisse هو y هو الوسع du point M lieu de rencontre des deux ondes شحال كيساويو sont égales باش يتلاقاو الموجات بجوج شنو هو الافصول ديال التقاطع وشنو هو الوسع ديال الموجتان المتراكبتان صافي les deux ondes superposées خصنا نشوفهم بامبليتود فينال كذلك اش لابسيس d'intersection لا دو رونكونتر تقاطع ديال الموجتان دونك فاش كيتقاطعوا حنايا دونك هنايا بون question numéro 1 قلنا دونك phénomène ديال phénomène de superposition. Question numéro 2. Donc, lors de l'intersection de la rencontre des deux ondes mécaniques, virgule, l'amplitude résultant يعني الوضع الناتج résultant شنو هو y يساوي المجموع ديال الوسعين بجوج y1 زائد y2 يعني الوسع ديال y غيتلاقاو في واحد المدة زمنية y à l'instant
تي ان نسميوها النقطة الآخر الزمن ديال التقاطع. الوسع الكلي هو الوسع ديال الموجة رقم 1 لانستون تي ان زائد الوسع موجة رقم 2 لانستون تي ان، وهما كيحتفظوا بنفس الوزن. صافي ابليكاسيون نيميريك. دونك إيكغيك انستون تي ان دونك هي 2 ناقص 3 دونك هي ناقص 1 باش من تعطيونا وي سنتيمتر. صافي فوالا. دونك هي ناقص 1 سنتيمتر. باش كيتراكبوا جوج الموجات فالوسع الناتج عن تراكبهما هو مجموع الوسعين. سي لا سوم دي دو امبليتود دي زوند كي سون اون رونكونتر. يلا دونك هنايا اش نعطيونا إيكغيك هو ناقص مليمتر بالمليمتر. هنا ناقص 10 شحال كاين حنايا ناقص 1 سنتيمتر هي ناقص 10 ياك. دونك هذا ممكن يكون صحيح. نحسبوا اكس. هنا إيكغيك 1 سنتيمتر خطأ، هنا إيكغيك 5 سنتيمتر خطأ، هنا إيكغيك ناقص 50 هي ناقص 5 سنتيمتر خطأ، هذه 5 سنتيمتر خطأ. صافي هنا بلا ما نحتاجو نحسبوا اكس الجواب صحيح هو الجواب أ. صافي نحسبوا اكس ولا صافي نديرو غير إيكغيك. وي تحسبها ما عرفتش كيفاش نقدروا نحسبوه. عرفتي واش حاولتي تجمع التمرين مزيان ولا حاولتي مع التمرين راه مزيان؟ لا يلا نخليو بهذا الشكل هذا. يلا نعتبروا هذوك الموجات غينتشروا. هذه غتبدا من هنايا والاخرى غتجي من هنايا. صافي غيتلاقاو ياك. غادي نتلاقوهم نفس اللحظه البدئيه اللي هي تي زيرو. غينتشروا بجوج خطره وحده. يعني فاش غيتلاقاو شنو هو البارامتر كومون؟